مع هالقصة هاي؟ وبعدين مع هالقصة هاي؟ بدك مساعدة صح؟ لا لا حبيبي شكرا. لا ما هو مش على كيفك، بدك مساعدة. لا بس الكهرباء خربانة حبيبي. كهرباء خربانة، بس عندي هاي قهوتك. قهوة. تفضل اقعد في السيارة وما عليك في الباقي. ليش انت بتعرف تصلح كهرباء؟ لك على الكهرباء ضربت يعني على الوجع الحساس بالنسبة لي. اعرفك عن نفسي. هلا هلي ما فكيت ثلاث زرديات سموني جاك 14 بفوت بطلعش. تفضل اقعد بالسيارة. هذا ملوش داعي، هذا مش مهم، هذا ما اخذناهوش في المعهد. يا زلمة وين المشكلة؟ لازم اشوف. والله معلم شغل، معلم شغال، بس كهرباء المساحات وينها؟ وينها كهرباء انت بدك كهرباء المساحات كمان معلم؟ بدك ميكانيكي يعني بصراحة. صار لي ساعتين زمان بستنى، بالاخر تقول لي بدك ميكانيكي. ليش صوتك علي؟ خذ هاي الكهرباء وصلح. والله ما خليك تلحسها بلسانك. It's the one and only D-O Double G.